اسم تاعي عفون سعيد، سكن هنا في خليج. صرا لي حادث انايا، واش نقول لكم، والله ما هادو ولادي الله يرحمهم. شكر السلطات وشكر السيد الوالي اللي جا عندنا هنايا. عندي ثلاثة، واحدة مات قبلهم. يعني كانوا عند جداتهم وانا ما كنتش هنايا، كنت عندي مريضة، كنت عند الطبيب وخليتهم عند جداتهم هنا. خرجوا يلعبوا. شنو نقول لك، قدر الله ما شاء فعل. بلي الفاجعة ماهيش فاجعته هو وحده، فاجعة الجميع، والدليل على ان الناس كاع راها ملمومه وكاع راها مضروره. المدرسة بكات، الناس في بيوتها بكات، الجميع. فقدنا فيهم طفلين براءة اللي هما طيور الجنة، ونواسوا في خونا هذا خونا سعيد عفون، هذا إنسان ميسور الحال، إنسان عامل يومي بسيط. هذا ولدي، ضاعوا له الاولاد هذو، انا جدهم. نطلبوا من رب العالمين يوضعهم في الجنة ان شاء الله.